أحلف لكم يمين بأنني سأكون مخلصا لهذا البلد وللولاة، وأن أحترم الخرق القات صعبني، وأن أكون مولع الخطين واصل، الطجنة ساوي ذي جنبها هذا سويد، وأن أتعقد دواير في الخط طويل، وأن أمضجهن 3 مرات قبل غروب المغرب، وأنني من هنا من قرن دمار سوق القات، فأنني سوف أحاول قدر المستطاع لهذا البلد، أحاول أن أفك لقطة ثالث خلف حجرتي أنا، وركب جلاس حق مطر أنا لا تعبتوا، لكي أمضي نحو التقدم والتمدرس تاويتي. مرة أخرى أشكركم على حسن استماعكم لي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.